وام بتجيب 3 بنات عشان عايزه عروسه لابنها، بس الاول هتعمل لهم اختبار. وفي بنت منهم بتقول لها ان ابنك حلو قوي، وبتقول لها لا ده مش ابني ده البودي جارد. واول بنت بتدخل لابنها وبتعمل نفسها رقاصه، وبتتفاجئ لما بتشوف ان هو معاق وهو مش بيحب الدخله دي، وبيقول لها انا عايز واحده ست بيت شاطره مش رقاصه تعلم عيالي الرقص، وبيقول لها روحي ونتقابل بعدين. وتاني واحده لما بتدخل بتقعد جنبه وبتحاول تقرب منه، وبيقول لها تعرفي تكوني ام شاطره، وبتقول له نتكلم بعدين في الموضوع ده، نتعرف دلوقتي على بعض، وبيحس انها مش كويسه وبيقول لها اطلعي بره. وتالت واحده لما بتدخل ما بترضاش يقرب منه عشان مش حابه اتجوزها بالطريقه دي، وبيقول لها طالما مش حابه ايه اللي جابك، وبتقول له صراحه انا عايزه اتجوز عشان البوليس مديني مهله سنه، لو ما اتجوزتش هيرحلوني على بلدي. وبيقول لها طالما مش عايز يمشي. وامه بتقول للبنات هنتقابل بعد 9 شهور. وبعد مرور 9 شهور في 2 بنات بيكونوا عاملين نفسهم حامل منه عشان طمعانين في فلوسه، بس الام بتكون ذكيه وبتعرف ان دي بالونه وبتفرقعها، وبتقول لها انت مش هتعرف تضحك علينا. ولما بتروح للتانيه البنت بتقول لها خلاص انا همشي بكرامتي. والتالته بتقول انا عارفه اني خسرت، وكانت رايحه تمشي بس هو اللي بيوقفها، وبيقول لها لا انت الوحيده اللي هتجوزك عشان محترمه.